वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आज मैं जो दम आपको तिलावत करके सुना रहा हूँ, ये जादू काला जादू जो है वो 100% ही इससे ख़त्म हो जाएगा। नज़र बद हो, जिन्नात किसी के ऊपर मुसल्लत हों तो वो भाग जाएंगे या ख़त्म हो जाएंगे, वो डेड हो जाएंगे यानी मर जाएंगे। ये पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये सुने और यकसुई के साथ सुने, आंखें बंद करके सुने इसको। आपको घर बैठे ही फ़ायदा होगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और आपको कहीं किसी को पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। वैसे आप अपना सदका खैरात निकालते रहा करें, ये ज़रूर करें। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें। दोस्तों, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वअमतरना अलैहिम मतरन फंजुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुजरिमीन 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 वअमतरना अलैहिम मतरन फंजुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुजरिमीन
وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديه وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين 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 وامطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه وريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها. ريح فيها عذاب أليم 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 ريح فيها عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء من ربها تدمر كل شيء من ربها فتدمر كل شيء بأمر ربها تدمر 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 كل شيء بأمر ربها
تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها تدمر كل شيء بأمر ربها بسم الله والله بسم الله والله أكبر بسم الله والله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله تلك لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وامطرنا عليه مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 وامطرنا عليه مطرا وامطرنا عليه مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها تدمر ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها تدمركم لا ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء من ربها ريح فيها عذاب أليم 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 تدمر كل شيء من ربها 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 اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على